Donc عسلامة يا جماعة الناس الكل، aujourd'hui pour un premier podcast في nouveau coworking space Univers Working Zone Think Outside the Box. اللي معنا invité سهير، UX designer، UX ولا UI designer ولا UX UI design. خاطر مش برشا ما نحبوش الحكاية هذه. آه. معنا مريم بن عيسى، digital marketer، عندك كريم عبد الله، co-founder Social Media Club. اليوم معنا توا باش نمشيو نحاسبوا بعضنا. Comme tu le sais, la vague نتاع l'UX a commencé depuis 3-4 ans. Moi, personnellement, j'ai fondé l'UXD à Tunis. ومعنا كمان مروان، معنا غازي بوزيدي. برشا من الناس، il y avait bon, les cinquantaines de rencontres. اليوم توا نجيو pour faire, si on veut faire la récap par rapport l'UX اليوم في تونس، اول حاجة شنو l'état de l'UX؟ انت عندك خليك parmi les boîtes, les rares boîtes شنو spécialisées 100% في l'UX اللي هو Ethix، وبعدها نعملوا نرجعوا l'état نتاع ال digital، بعد نرجعوا شنو هو comment l'UX, est-ce qu'il a vraiment impacté بالباهي وبالخايب ولا notre digital ولا لا، والا c'est vraiment c'est du bruit pour rien. Donc كان قبل روحك brièvement. Ok, donc سهير مكمر، UX designer، نزيدو UI كان نحبوا، principalement UX designer. قريت في ال Beaux-Arts، عامله mastère professionnel design produit، وتوا نخدم في Ethix. Donc بالنسبة لل UX، ال UX في تونس، déjà المفهوم نتاع ال UX في تونس على اساس اللي هو ال UX، اللي يسمع كلمة UX design يقول اللي راهو application، site، 100% digital. Sauf que احنا توا surtout اللي نجمو نقولوا ولاد ال domaine قاعدين نوصلوا في الفكرة اللي راهو لا، c'est pas vrai، راهو ال user experience نحكيو على اي expérience utilisateur تتعدى بها، que ce soit في produit، في تدخل القهوة، تقعد على كرسي، تشد كيس، تستعمل تليفون، تستعمل application، تستعمل site. Donc peu importe l'interaction اللي تصير ما بيناتك انت en tant que personne والعبد والحاجة اللي مقابلتك ولا العبد اللي مقابلك، c'est une expérience à étudier. Donc c'est pas forcément le digital، يعني or مش هذيك الفكرة اللي فما جبنا، الفكرة اللي فما c'est application، interaction utilisateur، website. Interface. Interface, voilà. Sauf que ال UI اللي هو ال user interface هو ال expérience نتاع ال interface، هي ال interaction ما بين l'homme وال utilisateur ولا l'écran ولا l'application aussi، la navigation en général. Donc ال UX c'est différent. ال UX هو ال global، حاجة ال global. في وسط ال UI. ال UI هو spécialité من ال UX. هذا المفهوم اللي لازمنا نفهموه في تونس، و surtout بالنسبة les facultés، les étudiants، كل شيء، حتى في par rapport les écoles de beaux-arts، كي يقول لك يقراو UX تلقاهم automatiquement يخدموا application، même حتى يبداو design produit، même حتى يبداو design produit يقول لك direct اعمل application، طول يتعدوا ل l'écran، يتعدوا يعملوا wireframes معناها. Or que فما partie UX كامله، processus UX كامل، حتى كي باش نعملوا application، partie كاملة كبيرة مهمة ومهمة جدا لازمها تبدا من الاول باش نجم انت في الاخر، يعني نجم نقولوا même c'est un résultat، le fait اللي انت تبدا tu fais du sketch, c'est un résultat. ال partie الاولانية اللي هي من الاول بالكل، c'est en fait d'étudier le comportement du utilisateur, ses besoins, ses désirs, ses habitudes. Même هو نجم نقولوا اللي راهو c'est un design centré utilisateur, bien sûr، خاطر design thinking. Donc برشا حاجات نجمو نحكيو عليهم في l'expérience utilisateur concernant الحاجات اللي برا من les sites و les applications, tout ce qui est digital. Il faut mentionner اللي عندكم خدمة كبيرة pour changer الفكرة تاع اللي موجود. اعطينا exemple concret. Exemple concret بالنسبة لل produit؟ Produit. هو نحكيو على l'expérience utilisateur، راهي حاجة finalement ما تحسها كي تبدا خايبة، ما تحس l'expérience خايبة كان كي تعيش حاجة خايبة. اما كي تبدا لك expérience باهيه ما تقولش هذايا designer باهي ولا. مثلا par exemple كي تبدا انت تستعمل في دبوزه، مثلا ناخذ par exemple حكه طماطم، اذا كان انت l'expérience نتاعك باش تحل حكه الطماطم بسكينة والا حتى بالماكينه هذيك اللي تحل الحكة، تنجم تجرح روحك، تنجم تبزع، يفسد معناها الطماطم نتاعك، ال produit. تفضل. packaging، لازم حتى même احنا كان نرجعوا لتالي شويه، كان ال designer centré على ال produit، donc يخمم لك قبل معناها même قبل ال design thinking، الاهم هو كان اللي هو le produit يبدا attirant، éblouissant، محلاه، عنده des fonctionnalités خير من الحاجات الاخرين، من les concurrents نتاعو، من ال produit، يعني ال features اللي موجودين في ال produit، شنو هو فما شنو ما فماش في ال produit. Or que توا بعد ما لقاو اللي راهو même si يبدا ال produit نتاعك طياره ويعمل لك ويعمل لك ويعمل لك ويعمل لك، si un produit concurrent offre une meilleure expérience، راه باش يمشي automatiquement. C'est vrai, c'est vrai. Même si يبدا اقل des services ولا اقل حاجات ولا يعني هذيك. Il a traité كل المشكل اللي لقاه l'utilisateur. Donc سامحوني، l'état توا اللي تاع ال UX تونس، je sais pas، اول حاجه، est-ce que c'est un service اللي الناس يجيو وحدهم يطلبوه منكم انتوما من ال société، والا تو vous proposez في وسط package؟ هو فما عباد توا، heureusement، فما عباد يجي يقول لك انا راني نلوج على UX designer، مش حتى باش يعمل لي l'application ولا site. مازال في l'étape heureusement تاع ال branding، ومازال في l'étape نتاع كيفاش باش يبدا يحضر ال produit نتاعو، يبدا يلوج لك على UX designer باش يولي ال produit ولا ال service نتاعو offre la meilleure expérience possible par rapport aux concurrents. من بعد même العباد اللي تجي تلوج على application ولا site، اللي نجمو نقولوا هما الاكثريه، احنا راهو نفسروا لهم ال UX، نقولوا لهم راهو كي نقولوا UX designer ولا كي تلقاهم انت سمعت بهم في LinkedIn ولا في formation ولا peu importe وين، راهو مش معناها هذاك اللي باش يحضر لك، يخدم لك على XD واللي باش يحضر لك l'application تاعك. راهو فما خدمه اخرى اكبر من بعد، ونفسروا له بشويه بشويه، واحنا déjà قاعدين ندخلوا فيه le client في وسط ال processus UX باش يفهم هو اللي راهو ال projet نتاعو، خاطر هو automatiquement ينجم يعاوننا بالكدا بالكدا باش يبدا ال processus منظم اكثر، باش يبدا يعاوننا ب des informations احنا ما نعرفوهمش، vu que مثلا في ال domaine كيما خدمنا هوني مثلا على Cogefa، ال domaine نتاع distribution des médicaments، احنا ما عندناش فكره كبيره. انا مانيش pharmacien مثلا، مروان ماهوش عبد معناها كان باش نجم تفهم بالكدا connaisseur في ال pharmacie ولا كيفاش تصير ال flux نتاع les médicaments في تونس، معناها لازمك تسال وتعمل وكل شيء. Donc احنا في ال processus UX هوني دخلناهم، l'équipe نتاع ال Cogefa دخلناهم معانا وعملنا design sprint وقعدوا في وسطنا باش عطاونا des informations، باش احنا هكاك فهمنا l'idée كيفاش وال flux بيناتهم كيفاش يصير وكل شيء، وهما de leur part فهموا شنو معناها UX، فهموا كيفاش تتقاد، فهموا ال processus من الاول كيفاش، فهموا كيفاش يقدوا persona، فهموا كيفاش يعملوا user story. عملنا storyboard مع بعضنا، عملنا des activités مع بعضنا اللي هما بشويه بشويه تحس فما نقاش بيناتهم، هذه ما كناش نخمموا فيها، صار هذيك علاش هما يكلمونا ديما وال support ديما معبي، يطلبوا. Finalement العباد طلعوا مش فاهمين، واحنا مش في بالنا يعطيو مثلا par exemple des mots techniques، or que العبد اللي يخدم قاعد باش يعدي les médicaments ما يعرفش انت، فهمت؟ حتى في ال wording راهو مثلا تجي تدخل انت على l'interface نتاعهم تلقى par exemple vente، اللي يقصدوا بها هما يبيعوا، or que انا j'achète، انا je vends pas، انا j'achète. Donc في ال wording العباد تتلوج، تقول لهم يا اخي كيفاش نشري انا من ال site نتاعكم؟ كيفاش نشري déjà؟ وهي مكتوبه vente، or que في مخاخهم هما يخمموا في روحهم هما، ما يخمموش في l'utilisateur كيفاش باش يستعمل ال site نتاعهم، فهمت؟ هذايا الكل فما déjà des spécialités في ال UX، UX researcher، UX writer، فما plusieurs spécialités، معناها ماهوش UX designer وكهو، فما des sous-spécialités فيها، وكل واحد لازم يحاول le maximum انه يطلع عليهم الكل ويفهم حتى شويه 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 من كل حاجه، يعني يحاول يعمل T-shape learning، انه هو يعرف كل شيء ويتعمق في حاجه معينه باش ينجم كل مره، خاطر ما يوفيش finalement، معناها بالحق بحر ما يوفيش، قد ما تقرا، قد ما تشوف des articles، قد ما تقرا كتب، finalement ما يوفيش، معناها حاجه ما توصلش تقول c'est bon سكرت UX. معناها توا donc ثم marché، ثم خدمه، ثم besoin تاع formation، besoin تاع conseil، واللي تاع ال digital اقدم شويه. هو ال UX، معناها l'intervention تاع ال UX وال UI في ال marketing digital، معناها plutôt في ال besoin تاع ال client، مازال ما فماش par rapport التعامل مع ال client، ما فماش ال awareness اللي هو راهو il a besoin de ce service، peut-être même pas يعرفوا. Donc peut-être يلزم on introduit le service هذيا pour les clients، خاطر يقول لك finalement les clients اللي فما، نحكي على une catégorie اللي انا. ال marketing digital بالنسبة ل une société c'est من الاول بالكل un site web. فما des sociétés قبل كورونا même pas عندها site web. تو les sociétés ولا تحط une stratégie من الاول بالكل، نبدا ب site web، نتعدى les réseaux sociaux، نتعدى les SEO، نتعدى ال rédaction web. Donc ولا فما un besoin كبير في ال digital. Déjà bien. توا le point le plus important, l'UX. Est-ce que l'UX et le digital, ce sont deux planètes différentes ou c'est la même, comment dire, terre, c'est la même planète بعضها؟ هو توا ماشيين قداش فما fusion بيناتهم، معناها حاجة ماشيين يقربوا على الاخر باش يوليو finalement معناها ما تنجمش تخدم marketing digital بلاش UX، و en même temps تنجم تقول لي راهو ال UX مش ما تنجمش تخدموا بلاش marketing digital، mais ماذا بينا واذا كان فما le côté marketing باش au moins توصل l'idée للعباد وباش يفهموها شويه، خاطر فما فرق كبير ما بين transformation digitale، le fait اللي انت تبدا مثلا تخدم بالوراق ولا تخدم sur les lieux، وبين ما انت تخدم sur le plan digital. فما فرق ما بين transformation digitale وال innovation digitale، خاطر اذا كان انت باش تعمل innovation باش تولي forcément باش تدخل ال UX، باش تولي تخمم في l'expérience وكل شيء. في ال transformation فما برشا عباد يقول لك شنو هي، نجيب site web باهي، نجيب développeur نقول له عمل لي وعمل لي وعمل لي وعمل لي، وهاو les étapes وكهو، يتعدى طول ال développeur. يعني من بعد في الاخر تخرج لك حاجة ماهيش مستعملة من عند العباد، ما ينجموش يستعملوها العباد. وقتها باش يفوت شنو من بعد يقلب، معناها non seulement يخسر وقت، فلوس، نجم تكون ال réputation نتاعو، اي تنجم تكون ال réputation نتاعو تتضر. معناها plusieurs sociétés même يعملوا marketing digital وكل شيء ويعملوا sponsoring ومعناها vraiment يحرقوها الدنيا على موضوع معين، بعد في الاخر كي يهبط ال site وتجي تستعمل وتلقى برشا مشاكل باش تستعمل. Donc انت ماكش قاعد tu offres la meilleure expérience possible لل client تاعك par rapport même aux concurrents اذا كان فما. Est-ce que c'est la faute seulement du client والا حتى par exemple حتى vous devez faire avec des autres sociétés de services، c'est la faute نتاع السيد اللي يعمل web design اللي هو سحب روحه يعمل كل شيء؟ اي. C'est qui la faute؟ La faute نتاع العبد اللي راهو العباد اللي تخدم، que ce soit web design ولا développement ولا اللي هو يقول لك c'est du bla bla bla. Exactement, voilà، مازلنا في مرحلة الامية. C'est du bla bla bla، وتو نقدر لك وتنعمل لك شنو انت الوان، تنعمل لك اللون هذا وتنعمل لك اللون هذا، وتو نجيب عندي واحد صاحبي تعمل لك charte graphique ويخرج لك حاجة مزيانه، ولا خسر فلوس. خسر فلوس. خسر فلوس، or من بعد يفيق اللي هو خسر برشا فلوس اللي كان ينجم يطلع فيهم، معناها يطلع اذا كان يعمل. احنا عندنا client نفس الحكايه، مشى صرف برشا فلوس مع une grande agence وطلعت استراتيجية على الحيط وال site يبكي يبكي ال site. Et c'est un problème. ودي en parenthèse très importante، عملنا فيها workshop déjà قبل، عملنا فيها débat، قلنا un site web اللي هو qui n'offre pas un service لل client ما يصلحش، ما عادش فيترين. Il n'y a pas, مثلا il n'y a pas de conversion مش inbound، ما ثماش vraiment une communication visuelle قوية في ال marque قوية ولا معناتها site web c'est un gâchis de temps. وهو déjà l'utilisateur اذا كان يدخل لك مرة ويلقى عندك مشكله، اذا كان vraiment il en a besoin يعاود لك المرة الثانيه. اذا كان ça y est ما تحسنتش انت وما ما لبيتلوش ال besoin نتاعو، tu n'as pas satisfait ce besoin là، ça y est يخرج ما عادش يرجع لك. معناها le cas تاع طيارة par exemple، معناها توا. Mais le cas تاع طيارة، ils n'ont pas un vrai concurrent. خاطر الطيارة حسب ما فهمت ولا ال UX نتاعهم عندهم des experts UX، عندهم stratégie commerciale تبع برشا مايكروسوفت. مايكروسوفت شو عملوا؟ مايكروسوفت خرجوا ويندوز 98، ايش خرجوا بعد؟ ويندوز ME اللي هو خايب على الاخر. بعدهم خرجوا ويندوز، بعدهم خرجوا ويندوز كذا اللي هو باهي، بعد خرجوا خايب على الاخر. خاطر هما ils n'ont pas vraiment de concurrents. Donc dans le cycle نتاعهم تاع ال produit، ils sont obligés باش يعملوا l'impression اللي هو ال produit خايب على الاخر، باش بعد يطلع produit طيارة حتى لو كانوا وصلوا طيارة par rapport اللي قبله. معناها c'est vraiment باش يحميوا رواحهم كانهم ما يتشيخوش، هاكا قاعدين ديما on améliore. هو نفس الحكاية كيما ال dactylo، كيما clavier، pourquoi ال clavier ماهوش مرتب de façon alphabétique؟ تعرف علاش ولا؟ تعرف علاش ولا؟ خاطر sinon العباد تقلق. تقلق. تقلق هي. Quand ils ont fait dans le temps عملوا étude كل شيء، قال لك تقلق كان A B C كذا، يقلق من clavier تنفس. اما si ال clavier متشربك. Donc ال recherche نتاع كل حرف هذيك elle va créer une sorte نتاع gamification. Donc باش يكون plus à l'aise. Ah oui, ولا نحكيو على les années 20، معناها لا، تطلع ال tactilo تعمل قبل برشا من. شوف حكاية ال tactilo بال على بالنسبه، هاي نشوف، اما بالنسبة للحكايه بتاع الطيارة هو apparemment يمكن كيما قلت انت بالعاني كل شيء، ما العباد راهو معناها مشاو الفيسبوك. Mais regarde، وصل. العباد مشاو الفيسبوك، مشاو Tunisienne. Comment tu as dit اليوم مشاو فيسبوك، مشاو Tunisienne؟ اعطيني حاجه، شنو بالضبط؟ Les annonces اللي ولاو انت تنجم تلاحظ حتى معناها مش لازم. لا، c'est pas ça، ils s'en foutent. Regarde les chiffres، trafic web. انت قاعد تشوف trafic web نتاع الطيارة ولا؟ لا. ما طاحش، تطلع. Bah tant mieux pour eux. En fait, quand on buzz là, basé على ال trafic، ال trafic هو ça veut dire le trafic، ça veut dire le display، ça veut dire l'argent en conversion. C'est le business plan. Donc ما تقصدش هيك، global، خاطر انت ماكش user كلاعب، انت ترى ce sont des chiffres publics. معناها تدخل على سينما ويب، تحط ال trafic نتاع الطيارات، تحط ال trafic مش مريكل. هو هما يعملوا في 2.3 مليون في الشهر. انت وحده و ça va. حاليا ال concurrent الكبير اللي حط البنك كل شيء يعمل في à peine 180 mille. يعني خاطر يخدم خدمة صحيح صحيح côté UX بالعكس. وحاجه اخرى ولا اللي ما تعرفهاش، اللي هما 95% de leur trafic يجي من الموبايل. Donc il faut تشوف الموبايل قبل تشوف الويب. Donc, s'il y a un exemple concret, شوف انا باش نحسب، je vais cadrer la question بالبداية. عندنا un comité management في agence ولا blog كذا. Comment l'UX peut lui apporter aide, créativité ولا une révolution ولا innovation في الخدمة نتاعو؟ Community manager, ce qu'il a à faire، حضر ال planning، حضر ال contenu، يبوستيه، يعدي على ال probation، يبوستيه، وبعد يعمل يشوف ال KPI، يعمل rapport. Dans ce process là où l'UX من يجيب بالضبط؟ ال UX ينجم يجي من الاول اذا كان هو يحب يخرج d'autres idées، معناها يحس روحه في créativité، معناها انه يستعمل مثلا exercice نتاع ال UX، باش يستعمل Storybulb، باش يستعمل How Might We، باش يستعمل ينجم اكثر، يعني ما يقعدش في الكلاسيك، خاطر déjà نجم نشوف partout اللي ça y est العباد ولاو يفهموا اذا كان باش تعمل teaser ولا اذا كان باش تعمل حاجه، ça y est ولاو العباد يفهموها، استانسوا، ça y est يفهموا شنو هو باش يخرجوا produit جديد، باش يعملوا درا شنو. Donc même حتى بالنسبة les influenceuses ولا les influenceurs ما عادش تنجم كان تعمل لهم phase créative، كل شيء باش يفيقوا من الاول هي وباش ما عادش تصدقهم برشا. Déjà ال crédibilité نتاعهم طاحت شوية تسمى par rapport. نتاعك؟ Sujet ال M4. Sujet ال M4. ما ثماش. التليفون ما toujours. عشان نقول ما تخش تبقى. Donc واللي حكينا شوية عن ال A/B testing. نعم. حكينا شوية عن ال A/B testing. Bon. قبل شوية بس يا شيخ. تكني في ال partie نتاع ال process UX وقت اللي نحكيو par exemple كيما هذايا Jesse James Gard. Donc هوني تنجم تشوف اللي راهو الكتاب هذايا معناها اللي هو The Elements of User Experience، نجم تقول اللي هو ينجم يفسر برشا حاجات، نقولوا احنا ال dictionnaire نتاع ال UX. معناها. وصلت au fond fin تاع ال CX تاع الشركة تاع ال télécom. اما وصلت à un certain niveau، وصلت comment ça fonctionne من الداخل من الداخل من الداخل. معناها tellement j'ai un problème في ال ADSL تاعي في الدار وطلع ال CX نتاعهم تعب على خاطر ال hotline ولا SAV وال technique وال backbone، quatre choses distinctes complètement، لا علاقة بينهم. ي communique à travers ال système تاع ال ticket، système IT. فلما تبعت الحكايه، عملت reverse engineering تاع كيفاش يعملوا support. طلعوا طريق حتى ولا طلع حتى العباد اللي غادي مظلومين par rapport l'écosystème الكل، خاطر ils n'ont pas حتى حد، ما عندهمش حد ليه بال CX. Par contre, un concurrent اخر عندهم un CX manager، معناها عندهم customer experience manager، معناها تتم الحكاية هذه. C'est pourquoi ils n'ont pas ce genre de problème. Oui, c'est très important, c'est très, très important. Surtout اللي العباد توا حتى في ال navigation ils sont en train de créer des expériences. معناها انت توا العباد ما عادش تستعمل لك فيسبوك، انستغرام وتقعد غاديك juste les réseaux sociaux. لا، ils sont en train de naviguer، يلوجوا، surtout توا مع الحاجات اللي يصيروا en ligne. مش قاعدين نستكشفوا الانترنت من جديد. قاعدين.